الحمد لله رب العالمين يا رب، استر عوراتنا وآمن روعاتنا وفرج كروبنا واغفر ذنوبنا وتول أمرنا وأحسن خلاصنا وحق أسرنا واجبر كسرنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، اللهم باعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله، لا راحة إلا بعد لقاء الله. لما دخل ملك الموت على الخليل إبراهيم على نبينا وعليه الصلاة والسلام، قال الخليل لملك الموت: يا ملك الموت، أنا خليل الرحمن، أرأيت خليلا يميت خليله يا ملك الموت؟ فأوحى الله تعالى إلى ملك الموت وقال له: قل لخليلي إبراهيم السلام يقرئك السلام ويقول لك: يا إبراهيم، أرأيت خليلا يكره لقاء خليله؟ يا إبراهيم، يا إبراهيم، أرأيت خليلا يكره لقاء خليله؟ من الداخل؟ من الوارث؟ من الباعث؟ من الواجد؟ من الماجد؟ من الواحد؟ من الرحمن؟ من الرحيم؟ من الملك؟ من القدوس؟ من السلام؟ من المؤمن؟ من المهيمن؟ من العزيز؟ من الجبار؟ من المتكبر؟ من الخالق؟ من البارئ؟ من المصور؟ من المعطي؟ من المانع؟ من الجامع؟ من الواسع؟ من القاطب؟ من الرافع؟ من القابض؟ من القاصد؟ من المقيت؟ من المغيث؟ من الحق؟ من النور؟ من الهادي؟ من القادر؟ من القدير؟ من المقتدر؟ من الواجب؟ من الماجد؟ من الواحد؟ من الواحد؟ من الواحد؟ وحد الواحد؟ وحد الواحد. وحد الواحد. وحد الواحد. إلهي. إلهي بك أستجير، بك أستجير، ومن يجير سواك؟ فارحم ضعيفا يحتمي بحماك،
إلهي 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 بك أستجير بك أستجير ومن يجير سواك ارحم ضعيفا ارحم ضعيفا يحتمي بحماك يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا ربي يا رب قد أذنبت قد أذنبت فاغفر ذلتي اغفر ذلتي اغفر ذلتي يا رب يا ربي قد أذنبت اغفر ذلتي اغفر ذلتي وارحم ضعيفا ارحم ضعيفا يحتمي بحماك يحتمي بحماك يا رب قد أذنبت فاغفر ذلتي أنت المجيب لكل من ناداك بك أستجير بك أستجير ومن يجير سواك من يجير سواك من يجير سواك ارحم ضعيفا ارحم ضعيفا يحتمي بحماك يا الله اذا ضاقت عليك الدنيا يا ابن ادم فقل يا الله اذا ضاقت عليك الدنيا يا ابن ادم فقل يا الله قل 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 يا الله ارحم ضعيفا ارحم ضعيفا ارحم ضعيفا يحتمي بحماك بك استجير ومن يجير سواك ارحم ضعيفا يحتمي بحماك يا رب يا رب قد اذنبت فاغفر ذلتي